الخوت كما كتشوفوا هاد البياسه، دخلت نايك شفتها شحال دايره، لقيتها دايرة 220، 210 بحال هكذا، وهنا حاطينها في 27 اورو. دخلني الشك، قلت والله تنسول، حيت هزيتها من هنا كما شفتوا في الفيديو. ملي مشيت عندهم قال لك لا، راه هاد الثمن هذا وتنقص فيه 30%، اطلع لك تقريبا بواحد 70 اورو بحال هكا. ولاش حاطينها هنا؟ لاش حاطينها هنا؟ عرفتي شنو قلت؟ صافي l'affaire. عطيت للدري صاحبي ما كاينش كيلبس 40 ونص، دايرة 27 اورو. قال لي الله يرحم الوالدين. هادي اخوتي راه اللي يعرفها، هادي الفا، هادي كيكون فيها الكربون لداخل. اخوتي كيسحاب لي غناخذها ب 27 اورو، مشيت قالوا لك لا، غتنقص فيها 30%. هما عايقين عارفين. هادو اخوتي هما اللي 27 اورو. بحال هاد الكوداسات، هاد الكوداس pro كيف، شوف كيفاش داير. هذا راه ماشي semi-pro، هذا راه pro. شوف كيفاش داير، هذا ب 27 اورو. شوف كي داير، كيف فيه الحديد. هذا خاصك تلعب به professionnel، خاصك تكون professionnel الا بغيتي تلعب به.